الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وفرحانين. اليوم غندير لكم واحد القهوه بلا لاباراي، بلا سينسيو، بلا حتى شي حاجه. غنديرها لكم غير بنسكافي، ولكن غتجيكم بحال ديال القهاوي. قهوه حليب مرغويه غزاله، تفطروا بها، تحطوها فوق الطبله، تشربوا بها كاطو ديالكم ولا حاجه. خليكم معايا. هنا كما كتشوفوا من بعد ما طحنتها كتولي على شكل رغوه، فالقهوه ديالها كتجي خاطره. شديت كاس درت فيها واحد المعلقه ديال هذيك نيسكافي اللي طحنت، وها القهوه ديالنا واجده، كتجي بحال ديال القهاوي بلا لا ماشين بلا حتى شي حاجه. شوفوا معايا كي كتجي خاطره وكتجي غزاله بزاف. فكنت شاركت معكم هاد الطريقه هذه اللي كنديرها بعض المره. الا جا عندكم شي واحد بغى قهوه ولا نتوما تفطروا بها، ولا مهم تنشواو على هاد الكويس ديال القهوه هكاك فيه الكشكوشه، فصراحه كيجي زوين. اليوم غادي ندير معكم واحد الكاطو اللي هو ساهل وكيجي زوين بزاف. غادي نصايبو بجوج بيضات كما كتشوفوا. عندي هنا جوج بيضات، عندي هنايا خماره، عندي فاني، عندي نص كاس ديال سنيده، عندي نص كاس ديال الكاكاو سي، عندي كاس ونص ديال الدقيق، وعندي نص كاس ديال الزيت. ها هو عندي هنايا. المهم غادي نصايبو مع بعضنا هذا الكاطو هذا اللي بصراحه كيجي زوين. غادي ندير هنايا نص كاس ديال سنيده، غادي ندير هاد صراحه كتوجد دغيا دغيا وكتجيب الكاكاو كتجي زوينه، فالوليدات كيحماقوا عليها. ديروها لهم الكوتي، ديروها لهم الفطور. فغادي ندير هادشي كله تخلط. فهنا كما كتشوفوا درت جوج بيضات، درت نص كاس ديال سنيده ديال العنبه، غادي ندير نص كاس ديال الكاكاو حتى هو. غادي ندير نورمالمون الناس المغرب عندهم دانون ديال درهم، انا غادي ندير نص ديال هاد ياغورت هذا، غادي ندير غير نص ديالو. نتوما ديروا دانون ديال درهم، دانون صغير، وتقدروا ديروا نص ياغورت كبير. غادي ندير جوج معالق ونص. غادي ندير فاني، غادي ندير نص كاس ديال الزيت، صافي. غادي يبقى لنا الدقيق وغتبقى لنا الخماره ديال 8 غرام. فغنخلط بعدا هادشي كله. فهنا من بعد ما خلطت كلشي غادي نزيد كاس ونص ديال الدقيق. هاد الكاس الاول، وغادي نزيد الكاس الثاني. تقدروا تخلطوا هادشي غير بالخلاط ديال اليد، ماشي ضروري ديروه في العجانه ولا هذا. ها الكاس الثاني. يعني هاد المقادير كلهم ان شاء الله غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. صافي هنايا غادي ندير خماره، ندير غير 8 غرام، حيت هنايا حنا عندنا الخماره ديال الازا فيها 8 ديال الغرام، وبالنسبه لهاد الخماره هذه فيها 15 غرام، فانا غادي ندير غير النص ديالها. فوالا. في هاد اللحظه هذه راني شاعله الفران كيسخن باش ما نجي نسالي الكيكه ديالي حتى نلقى الفران سخن.
صافي غادي نخلط الكل. بالنسبه للمول، انا عندي هذا المول هذا ديال السيليكون، ما غادي ندهنو لا حتى شي حاجه، غادي نكب الكاطو ديالنا كيف ما كتشوفوا. ديالك الكاطو ديالنا زعما كنقول الكاطو ديالنا ديالي. وي الكاطو ديالك. الكاطو ديالك لالا ديالي لي ميمي. ديالك ميني فيه. واخ انا قلت الكاطو ديالنا وهي قالت لا ديالي، الكاطو ديالها. صافي هذا هو الكاطو ديالنا. غادي ندخلو الفران دغيا كيوجد واحد 15 دقيقه هكاك دغيا كيطيب، ونتلاقاو من بعد ما يطيب. وهنا الكاطو ديالنا من بعد ما خرجته من الفران كما قلت لكم ما كيستغرقش وقت بزاف في الطياب، فدغيا كيطيب. وصدقوني كيجي غزال، واخا فيه الشوكولا هكا يعني غادي يعجبكم، كونوا على يقين يعجبكم. هنايا كما كتشوفوا راه مازال سخونه، غير باش نصور لكم لا فيديو دغيا ونلوح لكم. شحال هادي ما صورتكم فيديو، فهنا كانت سخونه نورمالمون نخليها حتى تشد راسها باش ما تبقاليش في المول. يعني اي كيك درنا خصو حتى يبرد عاد نقلبوه في وسط الطبسيل. فهنايا قلبته يعني كان شي شويه تشقق كما كتشوفوا. بصراحه كيجي رطب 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 وكيجي غزال، تاكليه هكاك يعني بلا ما تديري له شي كلاصاج من الفوق ولا حاجه، ولا دهنيه بالعسل ولا هذا. فتاكليه هكا كيجي ناشف وكيجي رطب مع ديك الكاس ديال القهوه، كيجي ما نقولكمش روعه روعه. فالكاطو هذا فكيعجب الكبير والصغير، جربوه وردوا عليا، خليوا لي في التعليقات كيف جاكم. الا عجبكم خليوها لي في التعليقات، ما عجبكمش اوسي خليوها لي في التعليقات. فكما كتشوفوا الكاطو راه مازال سخون، خصو يبرد باش يشد راسو. فلا كنتو غديروه يعني العائله ديالكم لهذا فخليوه يبرد عاد حطوه في الطبسيل، فكيجي رطب رطب بزاف وكيجي زوين ما نقولكمش. وهنايا غادي ندير معكم واحد الاكله ديال الرز حتى هي سهله. فانا دائما كنشارك معكم غير الحوايج الساهلين. فهنا عندي الكوري، عندي لا كريم فريش، عندي جوج فصوص ديال الثوم وبصله وصدر ديال الدجاج. صافي هادو هما المقادير اللي عندي لا اكثر. صافي عندي هاد جوج فصوص ديال الثوم كما كتشوفوا، بصله، الكوري ولا كريم فريش ليكيد يعني تكون اونتي. صافي غادي نشد هاد البصيله هادي غادي نقطعها، غادي نقطع حتى البصله عفوا هذا الثومه حتى هي كنقطعها رقيقه، فما كنبغيش نوسخ الماعن بزاف. فانا كنشد الموس وكنبدا نقطع كلشي. فهنايا غادي نشحر في واحد المقله، غنشحر كلشي حتى نحسوا بالبصله ديالنا هبطات. غندير معها شويه ديال الملحه وغنشحر ديك البصيله حتى تهبط. هنايا يدي هنا ويدي هنا. فانا درت الماء يسخن، درت فيه الرز. فانا كندير هذا ديال البصمتي فهو زوين كيجي. درت شويه الملحه وغنخلي الرز يتسلق، وانا في نفس الوقت كنشحر يعني الدجاج مع البصله وداكشي، يعني يدي هنا ويدي هنا. فالدجاج هنا كما كتشوفوا يعني ديجا راني مرقداه في الملحه والحامض، يلاه جبته من الكونجيل. فانا غنقطعو مرصويات طوال هكذا.
ومن بعد غادي نزيد الدجاج على ديك البصله، وغادي نزيد معلقه صغيره ديال الكوري على حسب القياس. نتوما الا درتو بزاف راه غادي تزيدوا شويه الكوري ينكم ميزانكم. وغادي نخلي داك الدجاج ديالنا حتى يطيب. هنا ولدي طفى الضو بلا عاني حيت عرفني كنصور، راكم عارفين الوليدات. هنايا كما كتشوفوا خليت الدجاج حتى تقلى مزيان، ومره مره كنحركو كما كتشوفوا، ما حيدش يدي عليه متحرك. صافي ملي غادي نحس بالدجاج ديالي طاب، ويعني طاب، غادي نلوحلو القشده يعني لا كريم فريش ليكيد. فهذا الروز هذا كيجي حتى هو لذيذ. تقولوا لي كلشي كيجي لذيذ، بصراحه انا يعني الحاجات اللي كيعجبوني وكنعرفهم بانهم غادي يعجبوكم فكنشاركهم معكم. فبصراحه انا كنهضر بانه لذيذ لذيذ لذيذ، يعني كيجي رائع رائع. جربوه وانتم اللي غادي تحكموا، وكذلك خليوها لي في لي كومونتير الا جربتوه وعجبكم. فبصراحه بزاف ديال لي كومونتير كان يعني كنلقى بزاف السيدات كيجربوا الوصفات اللي كندير. فبصراحه كنفرح ملي كنلقى شي تعليق كيقولوا لي راه صدقاتنا وعجباتنا، فبصراحه كنفرح بزاف. فهنا لحت لا كريم فريش. هنا من بعد ما طاب الروز كما كتشوفوا مازال سخون، فدرتو في واحد الصفايه حتى تصفى، ودرتو في طبسيل، وغادي نسقيه دابا بديك لاصوص اللي صايبنا، يعني لا كريم ليكيد مع الدجاج ديالنا مع ديك الكوري ديالنا. بصراحه ما نقولكمش كيجي رائع لذيذ لذيذ. فكنتمنى هاد الوصفات ديال هاد النهار ينالوا اعجاب ديالكم، وما تنساوش كيف العاده البنات بارطاجيو لا فيديو للاحباب والاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تدعموني بلي لايك ديالكم باش تشجعوني نزيد فيديوهات اخرى، وباش نعرف الفيديو واش عجبكم ولا ما عجبكمش. ومن طبيعه الحال خليو لي اقتراحات ديال لي فيديوهات اللي تبغوني ندير لكم على القناه، واش روتينات ولا طبخ ولا فلوغات ولا هادشي كله. ما تنساوش تخليو لي في التعليقات فاي حاجه كتبغيوها، فاذا كان في المستطاع ديالي نديرها لكم علاش لا. فغادي نخليكم هنايا وبصحتكم مسبقا، يعني الشهيبات اللي درت لكم دابا الا نتوما درتوهم. خليتكم فرحة الله الى فيديو اخر ان شاء الله. كانت معكم سناء من قناه سناء شانيل. السلام عليكم.